انت اللي تحب الانترنت وتحب تعيش كامل اللحظات rapide tout de suite. انت اللي تحب تسيلفي وين تكون وتبارطاجيها لصحابك ويشوفوها احبابك وعائلتك حتى اللي كانوا ما يعرفوكش. حتى في l'espace سمعوا بيك. وزيد انت الاول اللي تلايكيها والناس يتبعوها ويكومونتيوها حتى تولي مشهور. ويولي عندك دور. بيبيش مروان، وتحوس من ديكور لديكور. وتحس روحك انت هو ال réalisateur، ولا تنجح في خدمتك وتطور اعمالك وتولي افضل chercheur ولا دكتور ولا développeur، وتسير الامور غير من البعيد كانك انت هو ال directeur. انت اللي تحب تزيد في سرعة الانترنت وتشارجيها وتقويها وتضخمها باش تحطم بها الرقم القياسي الوطني وتلحق الاول مع la 4G تاع موبيليس rapide على tout de suite. مبروك، ال 4G تاع موبيليس راهي لحقت في الجزائر وهران وورقلة وقريبا في ولايات اخرى. موبيليس أينما كنت.